دلوقتي هناخد فكرة عن الاتاتشمنتس اوف هامسترنج ماسل. هامسترنج ماسل دول هم العضلات الموجودين في الباك اوف ذا ثاي، وهم 3 عضلات، 2 باسم سيمي حاجة، سيمي ممبرنوزس دي عضلة أولها ممبرين كبير، وسيمي تندينوزس عضلة أخيرا تندون طويل. عشان كده سموا الاتنين سيمي ممبرنوزس وسيمي تندينوزس. والعضلة التالتة ليها تو هيدز، والعضلة اللي ليها تو هيدز بنسميها ايه؟ بايسبس، لكن دي هنسميها بايسبس فيمورس. تعالوا نشوف الاوريجين بتاع الثلاث عضلات ده منين. اولا هنيجي هنا هون في الاسكال تيبروستي ونقسمها بالعرض كده. احنا كنا في فيديو تاني ليها بس نقول تاني، بنقسمها بالعرض الى مربع فوق upper quadrangular area، والupper quadrangular area ده هقسمه اوبليكلي بالريدج اسمه اوبليك ريدج الى upper lateral اقرب للاستابيلم، وده الاوريجين بتاع السيمي ممبرينوزس ماسل اللي هي اولها ممبرين. ولور ميديال هنا ده كومن اوريجين للسيمي تندينوزس واللونج هيد اوف بايسبس. يبقى الحته دي طلع منها مين؟ الابر لاترال part of the upper quadrangular area of the ischial tuberosity. سيمي ممبرينوزس من هنا، ومن هنا lower medial هيبقى السيمي تندينوزس واللونج هيد اوف بايسبس. فاضل لي ايه في الاوريجين؟ فاضل لي الشورت هيد اوف بايسبس. اللونج هيد اوف بايسبس تنزل من هنا علشان تتحد مع الشورت هيد اوف بايسبس اللي واخده اوريجين من اللاترال ليب اوف لينيا اسبرا، وممكن توصل لغايه الابر بارت اوف لاترال سوبرا كوندايرال لاين. يبقى لاترال بارت لاترال ليب اوف لينيا اسبرا واللور والابر بارت اوف لاترال سوبرا كوندايرال لاين. اوكي، ده الاوريجين بتاع الثلاث عضلات. طب الانسيرشن هيروحوا فين؟ الثلاث عضلات الهامسترنج دول 2 هيروحوا للتيبيا وواحده هتروح للفيبولا. اللي رايحه للفيبولا هتروح لاعلى حته في الهيد اسمها ستايلويد بروسيس. ده الهيد يا جماعه بتاع الفيبولا، وده الانسيرشن بتاع التندون اوف بايسبس. بايسبس فيموريس هي الموست لاترال فيهم، فتروح للعظمه اللاترال في الليج، اعلى حته في الهيد، هيد اوف ايه؟ اوف فيبولا. ده الانسيرشن بتاع البايسبس فيموريس. لكن بالنسبه للانسيرشن بتاع السيمي تندينوزس في الابر ميديال بارت اوف ذا تيبيا، في عندي هنا هون سارتوريوس جراسيلس سيمي تندينوز ورا بعض. سارتوريوس جراسيلس دول بيسموهم الجايروب ماسل، اس جي اس. سارتوريوس ماسل انسيرتد هنا وراها جراسيلس. سارتوريوس من الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ثاي، جراسيلس من الميديال كومبارتمنت، السيمي تندينوز وراهم من البوستيرور ايه كومبارتمنت. تعالوا بقى نشوف الانسيرشن بتاع السيمي ممبرينوز. السيمي ممبرينوز هتبقى انسيرتد مينلي هنا في الجروف ده. الجروف ده موجود ورا الميديال تيبيال كوندايل. ده الميديال تيبيال كوندايل. عايزين نتاكد هننزل على الميديال سايد اوف تيبيا هنلاقي البروز ده اسمه ميديال مايلس. فنلاقي السيمي ممبرينوز هتروح تبقى انسيرتد في الجروف بيهايند ميديال تيبيال كوندايل. ده المين انسيرشن. من التندون ده هينزل فاشيا تغطي عضله ماسكه هنا اسمها بوبليتياس ماسل، او ساعات بنسميها بوبليتياس muscle أو popliteus muscle covered بفاشيا. The fascia covering popliteus muscle is extension from insertion of semimembranous. Another extension من الانسيرشن ده ligament بيطلع upward and laterally عشان يروح لللاترال femoral condyle. الليجمنت ده هيطلع من هنا ويروح هنا، فطبعا ماشي obliquely على الباك اوف ذا ني، يسموه oblique popliteal ligament. يبقى الانسيرشن اوف semimembranous فين؟ في الجروف behind medial tibial condyle with 2 extensions downward fascia covering popliteus, upward and laterally oblique popliteal ligament. يبقى احنا كده شفنا attachment of hamstring muscle. اشوفكم فيديو جاي مع الاكشن اوف hamstring muscle. دلوقتي هكلمكم عن الاكشن اوف hamstring muscle. hamstring muscle عشان نفهم الاكشن بتاعها، واحنا دلوقتي بقينا شطار في موضوع الاكشن ده قوي، عايزين نعرف العضلات دي موجوده فين بالنسبه للهيب جوينت والني جوينت، هما يشتغلوا على الاثنين دول. بالنسبه للهيب جوينت طبعا انتوا عارفين احنا جايين من الاسكال تيبروستي من ورا ونازلين ورا الهيب جوينت. كل الهامسترنج تقول لي ما عدا الشورت هيد اوف بايسبس، وبعد كده ينزلوا ورا الني جوينت. البايسبس تروح للفيبولا والاثنين سيمي يروحوا للتيبيا من ورا الني جوينت. اي مصل توصل ورا الني جوينت يبقى لما تشتغل تعمل فليكشن في الني،
يا ترى اقول الاكشن ده الاول على الباك اوف ذا هيب هتعمل ايه، ولا اقول على الباك اوف ذا ني؟ بالرغم ان هما الاثنين على الباك، لكن الاكشن على الهيب جوينت بيبقى اكستنشن، وهنا على الني فليكشن. تعالوا نشوف. اتكلم على الني الاول طبعا، لان خلاص احنا كبرنا وتعلمنا ان اي عضله بتمسك او بتعدي على مفصلين تشتغل احسن على المفصل الاخير قبل الانسرشن، لكن المفصل اللي بعد الاوريجن على طول ده بيبقى اضعف، الشغل بتاعها بيبقى اضعف هنا. تعالوا نشوف الفليكشن اوف ذا ني بيبقى ازاي. كده كده انا عملت فليكشن في الني، والفليكشن اوف ذا ني مصحوب بالروتيشن، فالسيمي تندينوز والسيمي ممبرينوزز يعملوا ميديا روتيشن مع الفليكشن اوف ذا ني، والبايسبس تعمل لاترال روتيشن مع الفليكشن اوف ذا ني. نيجي بعد كده بقى للباك اوف ذا هيب جوينت. الباك اوف ذا هيب جوينت بيعملوا اكستنشن، ولكنه ويك اكستنشن مش قوي زي الجلوتيوس ماكسيمس، وكلهم بيعملوا اكستنشن على الهيب جوينت ما عدا واحده اللي هي الشورت هيد اوف ايه؟ شورت هيد اوف بايسبس. طيب في عضله من الثلاثه هزود عليهم اكشن، العضله دي اللي اسمها سيميتندينوز. هزود عليها اكشن ليه؟ بيقول لي عشان وضعها مع السارتوريوس والجراسيلس بيعملوا ثلاثي كده بيسموهم الجاي روب ماسل او حبال الباراشوت. ايه الباراشوت ده؟ بيقول لي 3 عضلات يمين وشمال نازلين من البلفس، يعني 6 عضلات، والست عضلات دول كل 3 بيروحوا للتيبيا في ناحيتهم، فالثلاثه اليمين يروحوا للابر ميديال سيرفس بتاع التيبيا اليمين، والناحيه الثانيه الابر ميديال سيرفس اوف ذا تيبيا الشمال. طيب الست عضلات دول بيشدوا على البلفس داونورد من 6 نقط ابعادها متساويه بالنسبه لبعض، فيبتدي ان الشده دي لتحت يخلي ايه؟ يثبت البلفس على الفيمر. لان انا قلت لكم قبل كده اللي يعمل سبورت لجوينت ان انا ممكن احد العوامل ان انا اقرب عظمتين بتوع المفصل لبعض قوي، التايت كونتاكت بينهم ده بيخلي الاستابيليتي اكتر. فانا بشد البلفس على الاثنين فيمر، يبقى انا بعمل ايه؟ سبورت او فيكس او ستيدي بلفس اوفر ذا فيمر. ده بالنسبه لمين فيهم بقى؟ من الهامسترنج السيميتندينوز. وكده يبقى احنا خلصنا الاكشن اوف ذا هامسترنج ماسل. اوكي، اشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله. هنوصف دلوقتي ذا كورس اوف سciatic نيرف على العظم اللي معانا. احنا دلوقتي لازم نفهم ان الجلوتيال ريجون ورا البلفيك كافيتي، يعني هنا من قدام الحته دي اسمها بلفيك كافيتي، ولو حطيت ايدي كده يبقى ده السكرم، يبقى انا عندي هنا في سيكرال بلكسس. لارجر تيرمينال برانش اوف سيكرال بلكسس بيطلع السciatic نيرف. طيب السciatic نيرف جوه البلفيك كافيتي عايز يروح للجلوتيال ريجون، يوصل ازاي؟ عن طريق شباك اسمه جريتر سciatic فورامين. لو افتكرنا مع بعض دي اسكال سباين، طالع منها ليجمنت بالعرض كده اسمها ساكرو سباينس ليجمنت، احط عليها ليجمنت اسمها ساكرو تيوبرس، يبقى هنا في فورامين اسمه ايه؟ جريتر سciatic فورامين. بيوصل السciatic نيرف للجلوتيال ريجون باي باسنج ثرو ذيس جريتر سciatic فورامين بيلو بايرفورمز. واول ما يوصل للجلوتيال ريجون من الجريتر سciatic فورامين بيبقى ميد واي بتوين اسكال تيوبروستي وبوستيرور سوبيريور إليك سباين، في نص المسافة بين العظمتين دول posterior superior iliac spine واسكال تيوبروستي. بعد كده يبتدي ينزل داونورد اند لاترالي نايم على العظمة دي. العظمة دي هي الباك اوف اسكيم، باك اوف ذا بودي اوف ذا اسكيم بون، وبيبقى نايم على العظمة وبينه وبينها في نيرف اسمه نيرف تو كوادريتس فيمورس. بعد كده هم بيتحرك داونورد اند لاترالي علشان يعدي بعد كده في نص المسافة ما بين الاسكال تيوبروستي والتيب اوف جريتر تروكانتر، يعني بيبقى عامل كده بالمنظر ده. اول ما وصل للجلوتيال ريجون كان في نص المسافة من الاسكال تيوبروستي والبوستيرو سوبيرو إليك سباين، وبعدين نزل هنا نص المسافة ما بين الاسكال تيوبروستي برضه لكن مع التيب اوف جريتر تروكانتر. وبعد كده بينزل داونورد بيلو ذا ميدل اوف ذا باك اوف ذا سايد، بيتقسم فرعين هيدخلوا فصة ورا اللور اند اوف ذا فيمر والتيبيا اسمها بوبليتيال فصة، انه يتقسم فرعين. الفرعين دول اسمهم ايه؟ واحد لاترال واحد ميديال. اللاترال اسمه كومن بيرونيال والميديال اسمه تيبيال. اوكي، والفرعين دول زي ما هنشوف في المحاضرة اصلا هم بادئين من الاول 2 بارتس بس مغلفين مع بعض بغلاف واحد فيبان نيرف واحد، بس بعد كده لازم بيلو ذا ميدل اوف ذا باك اوف ذا سايد كل نيرف هيروح لرحله بتاعته، هينفصلوا فالغلاف يختفي ويبقى التو برانشز تيرمينال برانشز اوف سciatic نيرف. يعني احنا لو مشينا مع النيرفز دي لفوق هنلاقيهم موجودين جوه السciatic نيرف سيبرت عن بعض ولكنهم مغلفين بغلاف واحد، وده هنفهمه في المحاضره ان شاء الله.
طبعا في ماسلز ريليتد، انا اهتميت في الفيديو ده اقول العلاقه بين النيرف وبين العظم، لكن في المحاضره هنشوف مين العضلات اللي هينام عليها السciatic نيرف في طريقه للنهايه، سواء في الجلوتيال ريجون او في الباك اوف ذا ساي، وايه اللي مغطي عليه في الجلوتيال ريجون وايه اللي مغطي عليه في الباك اوف ذا ساي اللي هي ريليشنز يعني. اوكي، اشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله.